یا الله یا الله یا الله یا مجیب دعوت المضطرین یا کاشف الکرب المکروبین یا غیاث المستغیثین یا صریخ المستصرخین و یا من هو اقرب الی من حبل الورید و یا من یحول بین المرء و قلبه و یا من هو بالمنظر اعلام و بالافق المبین و یا من هو الرحمن الرحیم علی العرش استوی و یا من یعلم الخائنة الاعیان و ما تخفی الصدور و یا من لا یخفی علیه خافیه یا من لا تشتبه علیه الاسوان و یا من لا تقلته الحاجان و یا من لا یبرمه الحاه الملهی یا مدرک کل فوت و یا جامع کل شم و یا باری النفوس بعد الموت یا من هو کل یوم فی شم یا قاضی الحاجات یا منفس الکربان یا موتی السولان یا بدیع الرقبان یا کافی المهمات یا من یکفی من کل شیء ولا یکفی منه شیء فی السماوات والارض اسألک بحق محمد خاتم النبی و علی الامیر المؤمنین و بحق فاطمة بنت النبیین و بحق الحسن والحسین فإنی بهم اتوجه الی فی مقامی هذا و بهم اتوسل و بهم اتشفع الی و بحقهم اسألک و اقسم و اعظم علی و بالشأن الذی لهم عندک و بقدر الذی لهم عندک و بالذی فضلتهم علی العالمین و باسمک الذی جعلته عندهم و به خصصتهم دون العالمین و به ابنتهم و ابنت فضلهم من فضل العالمین حتی فاق فضلهم فضل العالمین جمیعا اسألک ان تصلی علی محمد و آل محمد و ان تکشف عنی غمی و همی و کربی و تکفینی مهما من اموری و تقضینی عنی دینی
وتجيرني من الفقر وتجيرني من الفاقة وتغنيني عن المسألة إلى المخلوق وتكفيني هم من أخاف هما وأسر من أخاف أسرا وحزونة من أخاف حزونة وشر من أخاف شرا ومكر من أخاف مكرا وبغي من أخاف بغيا وجور من أخاف جورا وسلطان من أخاف سلطانا وكيد من أخاف كيدا ومقدرة من أخاف مقدرة علي وترد عني كيد الكيدا ومكر المكر اللهم من أرادني فرده ومن كادني فكده واصرف عني كيده ومكره وبأسه وأمانيه وامنعه عني كيف شئت وأنا شئت اللهم اشغله عني بفقر لا تجبره وببلاء لا تستره وبفاقة لا تسدها وبسقم لا تعافيه وذل لا تعز وبمسكنة لا تجبرها اللهم ازرم بذل نصب عيني وادخل عليه الفقر في منزله وعلة وسقم في بدنه حتى تشغله عني بشغله شاغل لا فراغ له وانسه ذكري كما انسيت ذكرك وخذ عني بسمعه وبصره ولسانه ويده ورجله وقبله وجميع جواره وادخل عليه في جميع ظاله سقم ولا تشبه حتى تجعل ذلك له شغلا شاغلا به عني وعن ذكرا واكفني يا قافي ما لا يكفي السواك فإنك الكافي لا كافي السواك ومفرج لا مفرج سواك ومغيث لا مغيث سواك وجار لا جار سواك خاب من كان جاره سواك ومغيثه سواك ومفزعه إلى سواك ومهربه إلى سواك وملجأه إلى غيره ومنجاه من مخلوق غيره فأنت ثقتي ورجائي ومفزعي ومهربي وملجئي ومنجاي فبك استفيه وبك استنجه وبمحمد وآل محمد أتوجه إليك وأتوسل وأتشفع فأسألك يا الله يا الله
فلك الحمد ولك الشكر وإليك مشتكى وأنت مستعان. فأسألك يا الله يا الله يا الله بحق محمد وآل محمد أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تكشف عني غمي وحمي وكربي في مقامي هذا كما كشفت عن نبيك حمه وغمه وكربه وكفيت حول عدوه فاكشف عني كما كشفت عنه وفرج عني كما فرجت عنه واكفني كما كفيت واصرف عني حول ما أخاف حوله ومونة ما أخاف مونته وهم ما أخاف همه بلا مونة على نفسي من ذلك واصرفني بقضاء حوائجي وكفاية ما أهمني همه من أمر آخرتي ودنياي. يا أمير المؤمنين ويا أبا عبد الله عليكما بني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر عهد مني لزيارتكم ولا فرق الله بيني وبينكما. اللهم أحيني حياة محمد وذريتهم وأمتني مماتهم وتوفني على ملتهم واحشرني في زمرتهم ولا تفرق بيني وبينهم طرفة عين الأبدا في الدنيا والآخرة. يا أمير المؤمنين ويا أبا عبد الله أتيتكما زائرا ومتوسلا إلى الله ربي وربكما ومتوجها إليه بكما ومستشفعا بكما إلى الله تعالى في حاجتي هذه فاشفع لي فإن لكما عند الله مقام المحمود وجاه الوجيه ومنزل الرفيع ووسيلة. إني أنقلب عنكما منتظرا لتنجز حاجته وقضائها ونجاحها من الله بشفاعتكما لي إلى الله. في ذلك فلا أخيب ولا يكون منقلبي منقلبا خائبا خاسرا بل يكون منقلبي منقلبا راجحا مفلحا منجحا مستجابا بقضاء جميع الحوائج وتشفع لي إلى الله. انقلبت على ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله موفزا أمري إلى الله ملجحا زهري إلى الله متوكلا على الله وأقول حسبي الله وكفى
وسمع الله لمن دعا ليس لي وراء الله ووراءكم يا سادتي منتهى ما شاء ربي كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله استودعكم الله ولا جعل والله آخر العهد مني إليكما انصرفت يا سيدي يا أمير المؤمنين ومولاي وأنت يا أبا عبد الله يا سيدي وسلامي عليكما متصل الليل والنهار وسل ذلك إليكما غير المهجور عنكما سلامي إن شاء الله وأسأله بحقكما أن يشاء ذلك ويفعل فإنه حميد المجيد انقلبت يا سيدي عنكما تائبا حامدا لله شاكرا راجيا لإجابة غير آيس ولا قول آئبا عائدا راجعا إلى زيارتكما غير راقب عنكما ولا من زيارتكما بل راجع عابد إن شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله يا سادتي رغبت إليكما وإلى زيارتكما بعد أن زهد فيكما وفي زيارتكما أهل الدنيا فلا خيبني الله ما رجوت وما عملت في زيارتكما إنه قريب مجيب